السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نصايبوا اروع شباكيه وناجحة 100%، مقرمشه وهشيشه وشاربه العسل. كنتمنى يعجبكم la vidéo، ما تبخلوش عليا ب like و commentaire، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يتوصل باي جديد، وبارطاجيو la vidéo مع احبابكم. وندوزو المقادير. هنايا عندي كيلو ديال الدقيق مغربل، نضيفو عليه معلقه كبيرة ديال القرفه ومعلقة كبيرة ديال النافع محير ومطحون ومغربل، نزيدو عليه كاس ديال الزنجلان محير ومطحون ومغربل، ضروري يكون مغربل باش ما يقطعش لكم العجينة ديالكم. نزيدو كاس ديال القوقاو مقلي ومطحون مزيان. بالنسبة للقوقاو تقدروا ديروا قوقاو ولا ديروا اللوز على حسب اللي بغيتو نتوما. زدت عليهم كاس ديال الزبدة مذوبه ما عامرش مزيان، ونزيدو عليهم كاس ديال الزيت حتى هو ما عامرش مزيان، يعني الكاس يكون باقي له واحد شوية، ما يجيش عامر فايض حتى الفم. صافي كنخلط كلشي وكنبدا نجمع في الخليط ديالي. كنبقاو نبسبسو بحال كما كنديروا الحرشه باش الزيت والزبده يتلبسوا بالدقيق حتى يرجع الخليط كامل مرمل. تما نوقف ونكمل المقادير اللي بقاو. يا خير زاد رمضان، يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان، لا تنقضي أنت. صافي هنايا الخليط راه ترمل كما كتشوفوا. غادي ناخذ كاسرونه ندير فيها نص كاس ديال الخل، الخل الابيض ولا الخل الاصفر عادي بحال بحال، مع كاس وربع ديال ماء الزهر، ماء الزهر كاس وربع. نزيدو معاها شوية زعفران او ملون غذائي، غير واحد شوية وصافي. من بعد غادي نديرو الكاسرونه فوق البوطه غير يدفى ونطفيو عليه. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما، تمضي الأيام ودعائي كل عام، ربي تقبلنا. صافي هنايا الخل وماء الزهر دفاو وطفينا عليهم. غادي نزيد على الخليط اصفر بيضة، وعندنا نص معلقه صغيرة ديال الملح، ومعلقة صغيرة ديال الخماره حمراء، وعندنا نص معلقه ديال المسكه حره مطحونه ومغربله، والراس معلقه ديال الخماره ديال الخبز، يعني غير راس معلقه وصافي ما نكثروش. وكنزيدو داك الخل والماء الزهر اللي دفيناه، وكنجمعوا العجينة ديالنا. هنايا ما كنحتاجوش نزيدو الماء لا والو، وكنجمعوا العجينة وكندلكوها غير واحد دقيقة وصافي. والعجينه كتكون عادية ماشي قاصحة وما تكونش عاوتاني مطلوقه ولا جارية. من قريب رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. صافي كنقسموا العجينة على زوج، ومن بعد كنقسموها على 4 ديال الكرات، وكناخذوا واحد الكره كنبقاو كندلكوها بالمدلك، غير شوية وصافي، ماشي ندلكوها رقيقه حيتاش هنايا مازال عاد غادي ندلكو العجينة باش غادي نشبكوها. هنايا لا، غير كنشدو هذيك الكره كندلكوها بالمدلك غير واحد شوية، وكنطويوها على 4 بحال كما كنديروا المسمن. يعني العجينة غادي نطلقوها غير واحد شوية، غادي نطويوها على 4 بحال كما كنديروا المسمن. وغادي نكمل الكرات اللي عندي كاملين وغادي نرجع معكم من بعد. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. صافي، هنايا كملتهم كاملين، غادي نخليهم يرتاحوا 10 دقائق. هنايا من بعد ما ارتاحت العجينة 10 ديال الدقائق، وضروري يكونوا في بلاستيك، غادي نجبد واحد المربع وغادي نقرصو حتى هو عادي، ماشي نقرصوه رقيق بزاف، لا غادي نقرصوه عادي وما تكونش رقيقه. وغادي نقطعوه على 4 كما كتشوفوا، وغادي ندير وحده فوق من وحده، يعني ب4 غادي نديرهم للفوق، وحده فوق وحده، وغادي نحطها في بلاستيك ونكمل العجينة كاملة اللي عندنا، وغادي نخليوها في البلاستيكه ترتاح لمدة 5 دقائق ونكمل معاكم. رمضان رمضان ليتك دوما قريب. صافي، هنايا من بعد ما خلينا العجينة ديالنا ترتاح 5 دقائق، غادي نجبد واحد المربع ولا غادي نجبد واحد العجينة، والاخرين غادي نخليهم في بلاستيكه. ضروري كل ما تجبدوا واحد العجينة الاخرى تكون في بلاستيكه. هنايا غادي ندلكوها مزيان، وضروري تكون العجينة رقيقه بزاف. هذا هو السر باش الشباكيه ديالكم تكون ناجحة 100% وتكون رقيقه وتكون شاربه العسل. هذا هو السر ديالها، هو انها تجي رقيقه. راه الا ما رققتوهاش راه غادي تجي الشباكيه ديالكم غليظة وما غاديش تشرب لكم العسل نهائيا. يعني في هذه المرحلة خصكم ترقوا العجينة، ترقوها بزاف. ومن بعد غادي نجيبوا واحد القطاعه وغادي نحيد الجوانب ديالها كاملة، نقطعهم باش العجينة تجي مقاده. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال. من بعد صافي ما حيدت الطرف وعدلتها، غادي نجيبو الجراره ديالنا باش كنقطعوا العجينة، وغادي نبدا نقطع. هنايا كما كتشوفوا درت 1 2 3 4 5 كنقطع، يعني كيجيو لنا 5 ديال الاشرطة. غادي نعاود معاكم 1 2 3 وغادي نزيدو 4 5 كنقطعو باش كيجيو لنا 5 ديال الاشرطة. هنايا كما كتشوفوا كنخليو وحده الفوق وحده لتحت وحده الفوق وحده لتحت، كيجيونا 3 على 2. صافي غير كنديرو هكا كنلويوها كما كتشوفوا الطريقة راني بينتها لكم، كنردوها بحال اللي على اللور كتتلوى. صافي وكنجمعوا الجناب بالقنت كنجمعوهم وصافي. هنايا غادي نوري لكم الطريقة الثانية اللي هي عاود ساهله. عندنا هنايا بصح 6 القطع ماشي 5، كنقلبوها كنجيبو 2 كنديروهم فوق من 2، كنقلبوها عاود، وهادوك 2 كنديروهم فوق الخوتهم اللي قلبنا من قبل. كنشد الاطراف، الطرف اللي منا مع الطرف اللي منا، كنشدهم في الوسط وكندك عليهم كندكو عليهم مزيان عفوا باش في الطياب ما تحلكمش. صافي كنقلبها هنايا كاملة كما كتشوفوا هذيك الفتحة. صافي كنحلها كنعدلهم مع الجناب وكنشدها مع الطرف. صافي كتكون هنايا عندنا الشباكيه عاوتاني واجدة. هنايا درت معكم 2 طرق وانتم كديروا الشكل اللي كتعرفوا له والتشباك اللي كتعرفوا ديروه. انا هنايا وريت لكم الطريقة اللي كندير وانتم ديروا اللي جاتكم ساهله ديروها. صافي هنايا كنوري لكم عاوتاني مرة واحدة اخرى باش تشوفوا مزيان، ونكمل معكم الطريقة كاملة ونعاودوا نتلاقاو. كم أهواك يا شهر الصيام، أنا لن أنساك فأنت في قلبي دائما تمضي الأيام ودعائي كل عام. وصافي، هنايا ساليت الشباك ديالي كاملين ودرتهم في السواني. عاد باقي عندي وحده السنية وحده اخرى، خليتهم ارتاحوا واحد 2 دقائق ولا 3. هنايا بديت كنحطهم في الزيت اللي راها هنايا غلات لينا الزيت من قبل. والزيت ضروري تكون الزيت بكمية كثيرة وتكون نديروها في شي كاسرو ولا مرميطه اللي تكون غارقه. صافي، درنا الزيت وكنبدا نحط فيهم الشباكيه ديالي. هنايا كما كتشوفوا انا كنشرح لكم داكشي بالتفاصيل باش تصدق معكم الشباكيه كما صدقات لي انا، تصدق لكم حتى نتوما واعره. غير تبعوا معايا المراحل كاملين اللي كنقول لكم. صافي، هنايا من بعد ما كنحيدهم كما كتشوفوا كيتقلاو، كيبداو اللون ديالهم يتذهب شوية اكثر، يحمروا شويه. صافي، كنحطهم في العسل. العسل راني صايبته معكم وراني حاطاه في القناه، راه طلع واعر، هو اللي درت به الشباكيه. صافي، اللي كنحطها في العسل كنبدا نحطها في الكسكاس اولا في شي شبكه، وكنبدا اللي حطيتها كندير فوق منها الزنجلان، وعاود اللي كنحط فوق منها الاخرى كنبدا عاود ندير عليها الزنجلان. انا هنايا قسمت العسل على زوج، علاش؟ باش الشباكيه تشرب لنا العسل مزيان. المقله الاولى ديال الشباكيه كنحطوها في العسل، المقله الثانية كنحطوها في العسل الاخرى. ماشي كنديروا وحده فوق من وحده، لا، كنديروا المقله الاولى في العسل بوحدو، المقله الثانية في العسل الاخر اللي كيكون بوحدو. المقله الثالثة ديال الشباكيه كتكون قريب طيب لنا، كنحيدوا الشباكيه اللي درنا في العسل الاولى، كنحيدوها نديروها في الكسكاس، وكنحطوا الشباكيه الاخرى في العسل، وهكا كنبقاو غاديين باش الشباكيه ديالنا تجي مشربه مزيان. وبالصحه والراحه.